يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. قرآن کا منہ چھو مٹے تو قرآن کے کون پڑھے تو چھو ان کا دور رہے تو چھو ان کا دور رہے تو چھو ان کا